واحد مول الدجاج بزاف ديال الناس غيمشيو بسبابو للسبيطار حيت كيبيع ليهم الدجاج ميت. ودابا غادي نعاود لكم كيفاش حتى حصل في النهايه وشنو غادي يوقع ليه وعلاش بدا كيبيع الدجاج ميت للناس. واش ما خافش من ربي؟ واحد مول الدجاج كان عايش بخير، مزوج، عنده جوج وليدات، كاري حال، كيبيع فيه الدجاج. واخا ما كيصورش شي صالير اللي كبير، المهم داكشي اللي كيصورو كيخلص به الكرا ديال المحل، موكل مراتو موكل وليداتو مدرسه وداكشي، وما خاصو حتى شي خير. لكن مراتو غادا توسوس ليه في راسو وغتكون سبب في انه غادي يدير واحد الحاجه اللي خايبه وحاجه اللي خطيره بزاف. المهم دارت ليا يوم بعد يوم نفس الروتين عنده، كيمشي يبيع الدجاج، كيرجع في حاله لاخر الشهر، كيخلص الكرا، يجيب لمراتو الماكله المصروف داكشي الى اخره، الوليدات المدرسه راكم عارفين. لكن في واحد النهار مراتو غادا تقول ليه غدير لي حل، انا ما بقيتش قادره نصبر على هاد العيشه نهائيا، ما بقيتش غادا نصبر. علاش ما غتصبريش؟ قالت لي ما يمكنش نبقى كاري في هاد الدار اللي دايره بحال القفص، غادي تقلب ليا على دار اللي كبيره شويه. وعرفت شو الخوت علاش قالت لي قربيه على دار اللي كبيره شويه؟ حيت باغا فين يجيو عندها عائلتها وفين يبركوا، حيت هو كان كاري دار اللي صغيره، دار فيها بيت النعاس، كويزينه وفيها المرح. هو والمدام كينعسوا في بيت النعاس والوليدات راهم كينعسوا في المرح. المهم كانوا عايشين بخير. حدو شنو قال مسكين؟ قال لها واخ انا غادي نشوف كيفاش غادي ندير. مشى ولا غير ساهي في خدمته، ما بقى مركز نهائيا، ما بقى عارف يفكر، ما بقى عارف اشنو يدير. خرج في العشيه من بعد ما سال الخدمه ديالو، مشى للقهيوه، ريح مع واحد صاحبه. ولكن صاحبه كيلاحظ انه ولا غير شاد في راسو داير بحال، هو يقتلو الفضول ويقول ليه وا فلان وانت مالك؟ قال لي اسكت، راه هادشي ديال الدجاج راه ما بقاش خدام، راه ما كنصوروا لا فلوس لا والو، يلا كنخلص الكرا ديال المحل، الكرا ديال الدار. قال لي راه تلفت ما عرفتش ما ندير. واحد صاحبو حتى هو داير بحال الشيطان، ويقول لي عرفتي شنو، انت قلتي الحلال ما بقى قادي والو، هو دخل مع الحرام. قال لي او كيفاش غندخل مع الحرام؟ قال لي دخل مع الحرام. قال لي شنو غادي دير؟ غنعطيك واحد الفكره، غتولي تشري الدجاج ميت وغتبيعو للناس. الدجاج ميت راه كيكون رخيص، راكم عارفين اخوت، درهم جوج دراهم ثلاثه دراهم على حساب الدجاجه، ما كيفوتاش كاع 5 دراهم ماكسيموم الى وصل، يعني غتولي تربح 100%. قال لي او كيفاش الدجاج ميت وهادي؟ وقال لي لا بغيتي تربح ولا بغيتي تفك المشاكل ديالك. مشى في هذاك الليل، ما جاش الناس، بقى كيدرس الفكره. الصباح صباح مقرر انه غادي يمشي يشري الدجاج اميت باش ينقض راسو المهم باش يكري لمرتو الدار اللي كبيره. واسمع ليا مع راسك، باش يكري الدار اللي كبيره. مشى ديريكت سميتو البورتوا، سميتو كما بغيت نقول لكم البلاصه اللي كيتباع فيها الدجاج، بورتوار ديال الدجاج. الا غلطت في المصطلح صلحوه لي في لي كومونتير. واللي وصلت حتى لهنا يخلي لايك، يخلي كومونتير. اللي مابوني مرحبا به، اللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا كل جديد. وهذه قصه اللي العبره كنعاود نقولها مره اخرى، كمل حتى النهايه باش تعرف اشنو كاين. من بعد ما مشى دخل على اساس فكره ديال انه باغي يشري الدجاج ميت، شي كلاب شي حاجه. المهم راه الدجاج ميت كيتباع غير الكلاب درهم جوج ثلاثه. مشى عند واحد السيد قال لي راه بغيت بزاف ديال الدجاج، راه عندي شي كلاب وهذه. صافي جمع لي الدجاج، شرا بزاف ديال الدجاج اللي ميت. مشى للحانوت ديالو وبدا خدام على راسو، بدا كيبيع في الدجاج ميت للناس، وخلى الدجاج حي في المحل ديالو باش اللي يجي يقول راه عنده الدجاج حي، راه داك الشيء زوين، داك الشيء نقي، ويشري من عنده الدجاج. اسمع ليا الفكره اللي كان كيدير، عنده واحد البلاصه لتحت مدرك فيها الدجاج ميت. كتجي مثلا المراه ولا الكليان كيشري من عنده الدجاج، كيجبد ليه الدجاجه حيه، كيمشي يرد اللور، كيدير راسو على انه غيذبحها، كيخبي الحيه وكيهز الميته وكيعطيها ليه. تصور معايا شنو كاين، وبقى غادي بحال هكاك. وكان داير بانه كيبيع باقل ثمن، يعني الجمع على على الناس اللي كيبيعوا تما الدجاج، هو كيبيع باقل ثمن. دازت ايام كسب كليان كبير، حيت هو كان كيبيع بثمن اللي قليل، ولا كيصور فلوس اللي كثيره
بزاف وقوى عليه الطلب وبقى غادي بهذاك السيستيم ديال الدجاج ميت. لكن شرا لمراتو اللي بغات، مشى كرا ليها دار اللي كبيره، بارطما اللي كبيره بزاف، ولا عاجبها الحال ديال بصح، لكن خلط الحلال مع الحرام. واحد النهار غادا تجي عنده واحد السيده باغا 50 دجاجه. علاش بغاتها؟ عندها سبوع بنتها ولدت، وجد عليها غير ميته، ستفهم مريشهم قادهم ستفهم في الميكات وعطاهم لها 50 دجاجه. خوت رباح اللي كبير، شاري دجاجه بدرهم جوج وغيبيعها بالثمن، يعني رباح 100%. على مرة مشات صوبوا الدجاج، صوبوا الصفات، طيابه الحامض، راكم عارفين المسائل داكشي ديال الطياب. قادوا داكشي العيالات بداو ناشطين شاطحين، تحطت السفه كلاو السفه، تحط الدجاج كلا الدجاج، من بعد بقاو ناشطين بخير واحد الساعه ولا ساعه، من بعد كلشي بدا شاد في كرشو، كلشي ضراتو كرشو بواحد الطريقه اللي غريبه. حاروا الجيران، عيطوا لومبيلونسات، جاو داو بداو كيديو بنادم بزاف، مشاو للسبيطار. الطبيب اكتشف ان عندهم كاملين نفس الحاله، قال لهم شنو كليتو؟ قالوا لي كلينا الدجاج او كلينا السفه. من بعد ما داروا التحاليل غيكتشفوا ان الدجاج اللي فيه المشكله وماشي السفه هو اللي دار لهم التسمم. بل اخطر من ذلك، دري كان ولد شي مرة من هذوك اللي كانوا معروضين لهذاك الاسبوع، عنده المناعه اللي قليله، وكلا حتى هو من هذاك الدجاج وغادي يصدق ميت. هنا ولات جريمه قتل. مشاو عند المراه اللي كانت دايره السبوع، قالوا لها من عند ما خديتي الدجاج؟ قالت لهم من عند فلان فلان. مشاو عنده، قالوا لي يلاه معنا، داو. قالوا له واش عرفتي علاش جبناك هنايا؟ قال لهم والله ما عرفت. قالوا لك درتي جريمه ومات واحد. او كيفاش جريمه؟ سيدي، مات واحد دري صغير وكان معروض في السبوع، وانت راك بعتي الدجاج الفلانه، والدجاج راه مسموم وحيت كتبيعو وميت. اعترف ليهم بكل شيء، ما بقى عندهم ما ينكر. اعترف لهم انه دار الدجاج باعو ميت باش يربح شويه فلوس وياخذوا رخيص. المهم قيدوا عليه الاعتراف ديالو، وغادي يمشي من طبيعه الحال المحاكمه، وغادي يتحكم ب 30 عام، وغادي يدخل للسجن. ملي حكموا عليه سخف ليهم في البلاصه تماك، وكانت هذه هي النهايه. الخوت، هذه القصه العبره منها ديال اللي بغاها كامله راه غيخليها كامله. بنادم ما كاين لاش يطمع ويرضى بما قسم الله. اللي وصلتي حتى لهنا خلي لي رايك، وتهلاو ليا في راسكم. تشاو، الى قصه قادمه ان شاء الله.